السلام عليكم بنات، j'espère que راكم بخير وعلى خير ان شاء الله. Merci pour les commentaires اللي تخليهم لي، je suis vraiment très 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 contente. شكرا. Alors pour commencer aujourd'hui جبت لكم recette خبز كوشة، خبز الدار، كل واحد كيفاش يقول لها. Donc بنين بنين يقتل. Allez, si vous voulez les ingrédients, c'est parti. Alors pour هذه la recette نحتاجو زوز عظمة، un œuf، مع زوز كيسان حليب، اي كاس يكون عندك تعملي به les autres les mesures كل. Donc زوز كيسان حليب يكونوا tièdes، دافي، un œuf، نص كاس زيت، تحبوا ديروا زيت زيتونه، تحبوا زيت normal، انا درت زيت نباتي normal. هنا حطيت du coup un œuf، عظمه، زدت معاها زوز هذاك زوز كيسان حليب دافي، وزدت معاها مغرف صغيرة سكر مع مغرف كبيرة تاع la levure boulangère، خميرة الخبز. Voilà، هنا زدت انا utilisé ت مغرف صغيرة، c'est pour ça درت زوز مغارف، mais تقدروا ديروا مغرف كبيرة، environ مغرف واحدة كبيرة تكون bien bombée تاع خميرة الخبز. ومن بعديكا vous commencez à mélanger، مغرف سكر صغيرة et vous commencez à mélanger، تخلطوا à l'aide d'un fouet. Voilà، وتزيدوا الزيت، نص كاس تاع الزيت. Voilà، ensuite تزيدوا environ مغرف، المغرف ونص تاع ما ورد، ما زهر، pardon، ماء زهر راح يمدلو راحة نكهة مليحة، يعني الراحة تاعو معروف، راحة ماء زهر يعني معروف الراحة تاعو magnifique. والخبز كوشة بلا ما زهر ماشي خبز كوشة. ونزيدو الفرينة بشوية، الفرينة ما نقدرش نقول لكم la quantité exacte، mais vous allez voir كيفاش حتى تولي la pâte اللي نحتاجوها تاع الخبز كوشة، parce que كل واحد والفرينة تاعو كيفاش، donc c'est pour ça ما عطيتكمش les mesures exactement تاع الفرينة. Voilà، زدت بشوية، حطيت نص la quantité وزدت لها خميرة ال gâteau، donc la levure chimique كاملة 15 غرام، وخلطت à l'aide d'un fouet. ومن بعد نخلط، نزيد بشوية la farine ونخلط زدت، voilà، زدت مغرف ملح. Voilà، الملح ديروه على الملوحيه تاعكم تاع الخبز كوشه، وتزيد تخلطوا بال fouet. بعد كتزيدوا الفرينه بشويه. هنا في الخبز كوشه تاعي انا، هذه facultatif ماشي obligatoire، زدت زيتون، قصيتو des petites rondelles وحطيته مع le mélange. هذا facultatif، الناس اللي ما تحبش الزيتون ما يحطوش tout simplement. Voilà، وهنا à l'aide d'une spatule، مغرف، حطاب، كيما تحبوا، تبداو تخلطوا، تخدموا la pâte تاعكم environ 2 à 3 minutes كيما راكم تشوفوا. Voilà، لكنها trop liquide تزيدوا la farine. اصلا هي la pâte اي تلصق، يعني ماشي مش راح تحكم روحها، تبقى quand même la pâte خفيفه وتلصق، بصح ما تكونش vraiment liquide liquide كيما راكم تشوفوا هنا. Voilà، زدت زيتون، قصيتو en petites tranches وزدتو. C'est pour ça اللي يحط الزيتون ما يكثرش بزاف الملح، parce que quand même الزيتون معروف بلي مالح، sinon الخبز كوشه تاعكم يجي مالح. Donc اللي ما يحطش الزيتون normal يدير، ما يدير الملح la quantité اللي مالف يديرها tout simplement. وتخلطوا، كتحطوا sur un plateau. انا درت le papier cuisson وزدت له الزيت. Voilà، quand même زدت له الزيت باش وحليت la pâte بيدي، donc درت يديا بالزيت باش ما يلصقش، parce que la pâte تلصق. Donc درت يديا بزيت، j'ai aplati la pâte، حليتها بيديا كيما راكم تشوفوا. لكن وصلتوا حتى لهنا ما تنسونيش بال like والاشتراك وال commentaire الزوين اللي تخليوه لي ديما. شكرا على les commentaires les filles، franchement je suis très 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 contente les commentaires que je reçois et je vous réponds dans tous les cas à tous vos commentaires. Je suis très très active كي نشوف les commentaires كيفرحوني، donc je vous réponds. Merci beaucoup. كيما راكم تشوفوا donc هنا حطيت شويه زيت في يدي و j'aplatis la pâte. Voilà. Après واش ديروا avec un jaune d'œuf تزينوا voilà, vous badigeonnez ب le jaune d'œuf. واللي ما عندهمش يعني عظام et tout le jaune d'œuf يقدروا يديروا شويه حليب juste pour avoir de la couleur هذيك dorée, tout simplement. والتزيين يبقى اختياري. درت زرعت البسباس، انا درت شويه زرعت البسباس que j'adore le goût et tout. Voilà, كل واحد واش يدير. Et تحطهم à 180 degrés حتى تطيب لكم environ 20 minutes. وتشوفوا كي تحمر لكم وطيب لكم من تحت ومن فوق, c'est bon. وشوفوا la couleur هادي البنات، franchement هادي يعني كي نطيبها الغدا وتفض ما تبقاليش العشاء. Elle est excellente, les filles, trop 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 bonne. لكن اسيتوها ما تنساوش تخليو لي un commentaire، ولكن عجبتكم ما تنساوش تخليو لي toujours un commentaire وتقولوا واش رايكم. لكن نتوما ديروها autrement، عندكم une autre astuce ديروها autrement في la ville، الولايه اللي تسكنوا فيها، ما تنساوش تخلوا لي تاني commentaire وتقولوا لي كيفاش نتوما تاني ديروها، وعلاش لا اني نعاود نديرها تاعكم et on partage واش نعرفو نديرو les filles. انا j'ai pas de souci اني je partage des recettes لي même انتم تقدروا تمدوهم لي، ça fait plaisir. لكن وصلتوا حتى لهنا نقول لكم merci beaucoup. ان شاء الله pour d'autres prochaines vidéos. La prochaine vidéo, ça sera une sortie avec mes enfants au parc. نبدلو شوي في les vacances، لازم on leur fait plaisir. الحال مليح، on fait plaisir aux enfants. Donc voilà, ما تنسونيش ب like واشتراك ونقول لكم مع السلامة و à très bientôt pour une nouvelle vidéo.